ديالي، السلام عليكم. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا على خير، ويا ربي اللي بغى شي حاجة زوينة الله يعطيها لي. شكرا لكم بزاف الكبيدات، شكرا شكرا لكم، مني جزيل الشكر، والله يكثر خيركم. شكرا على التحفيز وشكرا على الكلام الطيب اللي كتقولوه في حقي. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. انا بيكم كنزيد القدام وبيكم كنتحفز كتعاونوني وكتحفزوني. الله يكثر خيركم والله يجازيكم بالخير. شوفوا معايا هنا، غادي ندير لكم واحد الفيديو خفا زربا زويون. هادو جليلبات ديال ان شاء الله باذن الله سيدنا رمضان، وجدتهم لكم. المليفه، بالنسبة للثوب المليفه وبزواق المعلم، مخدومين على حقهم وطريقهم، فني فني، la finition غزال كيف العاده، la finition باليد كيف العادة وكيف دائما. خلاص راكم عرفتوني. والوينات زاهين، اللوينات زوينين. هانتوما غادي ندير لكم، غتسمحوا لي ندير لكم هكا بلا ما نلبسهم المانكا وبلا ما نلبسهم، ياك؟ الله يكثر خيركم، لان عندي التزامات كثيرة وبغيت نبارطاجيهم معاكم. انا لما درتش هكا راه غنغبر عليكم مده طويلة وكتباع الحاجة وما كنديرش ليها فيديو. اللهم مرة هكا، مرة نلبسها المانكا، مرة نلبسها لكم. انا ان شاء الله غادي نلبس لكم واحد القفيطنات كنوجدهم ان شاء الله باذن الرحمن، يوجدوا ليا غادي نلبسهم لكم ان شاء الله. شوفوا معايا هاد اللوين وشوفوا معايا هاد اللوين. هادو راه درت لكم لوينات كتار و les tailles كتار. ها انتم بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي بينيهم مزيان، ها انتم الجلابه راه باينه، ها هي الجلابه راه باين. هذا هو اللوين اللي وريتكم في اللوين الاول، وكاين هذا وكاين هذا الشكل هذا عاوتاني حتى هو راه ساير كيوجد، غير يوجد نبارطاجيه معاكم. درتهم هكا بالرانده حصيره ودرتهم حتى بعين عقده. اللي بغات شي حاجة مرحبا، ودرتهم في الالوان ان شاء الله يكملوا نبارطاجيهم معاكم. شوفوا معايا هاد اللوين، انا وريته لكم، انا وريتكم كذلك هو مثال هاد اللوين. شوفوا لي هاد اللون، هاد اللون حتى هو، شوف جميع les tailles من ال médium حتى ال 4 XL. شوفوا هاد اللوين حتى هو جا غزيول، وشوفوا بالشويشات ديالهم على حقهم وطريقهم، و la finition باليد، يعني جليلبه لبسيها وانت فرحانة بها. شوفوا لي كذلك ومثال هاد اللوين، شوفوا شوف فن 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 فن. انا نزومي لكم على الخديمه باش تعرفوها كيفاش مخدومة. شوفوا لي الخديمه كيفاش دايرة. شفتوا بالنسبة لهاد الجلابه راه تلبسوها على طول العام. هانتي شتي تلبسي body والسريويل ديالك يكونوا سخيخنين شوية وكتلبسيها. بالنسبة للصيف كتلبس، المهم كتلبس على طول العام، كل وحده تعرف كيفاش تلبس جلابيتها. هانتوما شفتوا لوينات فنين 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 فنين. وشوفوا لي انا زوميت لكم على الثوب، ها هي. انا كتعجبني جلابه المليفه في الصراحة، ما كتموتش وعمرها ما تموت. وشوفوا لي هاد اللوين كم هو جميل وجميل جدا. في الحقيقة كاع اللوينات كلهم اللوينات، بلاتي نحيد واحد، اللوينات كلهم جاو فيهم فنين، لون ينسيك في لون. شفتوا معايا لون ينسيك في لون، ها نتوما. وحتى الفتيحه شوفوا لي الفتيحات حتى هما خدمتهم ليكم، دايرة فيهم دوك العقيدات كيجيو متيولين. شفتوا وشوفوا لي هاد اللوين، قلت لكم لون ينسيكم في لون. بالنسبة لهذه اللي عندها العمرة، اللي عروسه، اللي كلشي كلشي كلشي. وهاد style ديال الجلال بيلبسوهم صغار وكبار، كلشي كيلبس هكا باش كيعجبوني انا هاد style هذا، كلشي يلبس. هانتوما شوف شفتوا الخديمه كيفاش دايرة، فنه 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 ما شاء الله. جليلبات في المستوى. هانتوما حتى الكميم بلاتي نوريكم. شفتوا شوفوا لي هذا هو نوريكم هكا بالزربه. كذلك ومثال وجدت لكم بحال هاد الجليبات هادو deux pièces. شوفوا راه موجده لكم الكثير والله العظيم. الى راسي انا راسي ما بقيتش عاطيه اهتمام. انا اللي مهم عندي هي نكون عند حسن الظن ديالكم ونوجد لكم le maximum. علاش؟ لان رمضان ما بقى له والو، ما بقالوش. يعني ان شاء الله الله يوصلوا لنا على خير وبخير يا ربي، والصحيحه وطولة العمر لجميع المتتبعات ديالي وجميع المسلمين. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي. شوفوا لي le noir، واخا ان الكاميرا دائما كيف العادة ما كتعطيش le noir، ما كتعطيش الاسود حقه، ولكن انا غير كنحاول نقرب لكم. oui، اسمحوا لي وشوفوا ليا ديالي نكمل معاكم. كي قلت لكم الكحل هنايا، شوفوا ليا le noir كيفاش جا. لا لا لا، على خديمه وعلى الوان وعلى شوف الجليليبه كي دايره. شوف والله العظيم التصوير ما كيعطي. هنا شويه، هنا بان شويه، هنا داك الكحل الغري، فهمت؟ داك الكحل الزويون. كي قلت لكم انا ما بقيتش مهليه في راسي، يعني كان الشغل الشاغل بالي هي الخدمه، باش تعرفوا راسكم عزاز. وكنبغي نوجد لكم الرفيع، وكنبغي ندير اختلاف، كنبغي كل مرة نجيب لكم الجديد. ها انتم شوفوا هذا، شفتوا؟ كاينه هذا اللون عاوتاني، هذا شو شحال رائع حتى هو. هذا داك ال vert eau هذا، نتوما شوف، شفتوا القب طيح على الكتيفات، الشوشه بلديه. هذه راه بقميصها، هذه درت معاها قميصه، ولكن نتوما لا بغيتوها بوحدها ما عندناش مشكل. شوفوا معايا دابا هاللوينات اللي قلت لكم. هذه le noir، هذه le mauve، هذا بحال داك شعر الجمل. المهم هاللوينات كاينين طايات مختلفين. مرحبا بكم و200,000 مرحبا. هانتوما شفتوا ياك باينين، كلشي باين. هانتوما كنعاود ناكد لكم التصوير ما كيعطيش ملي كنقرب. هانتوما بحال دابا هذا، هانتوما شفتوا كي كيتبدل ها لونه، هذا هو اللون ديالها، داك الموف الزويون، داك الموف البارد اللي كيميل الكاشيري. ايوا هنا غادي نقول لكم خليتكم على خير، مرحبا بكم والف الف الف مرحبا. فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.